السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. قبل ما نبدأ الفيديو، اللي ما اشتركش في القناة ينزل تحت الفيديو ويضغط على كلمة اشتراك ويفعل زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. تعالوا نحضر مع بعض النهاردة اللحمة بطريقة العزومات، بجد تحفة. الطريقة دي هتعجبك، تعمليها في عزومة، تعمليها لما تكوني انتي مستعجلة على حاجة. بجد مش بتاخد وقت نهائي وبتطلع حلوة قوي. يلا بينا نشوف هنعملها ازاي، والمقادير والمكونات معانا ايه النهاردة. معايا هنا بقى قطع اللحمة عادي، حجمها كبير عادي، مش لازم اقطعها صغير. بعد كده معايا حلة على النار، نزلت فيها بمكعب من الزبدة وعليها حبة زيت. اول ما تبتدي بقى تسخن معايا كده والزبدة تسيح معايا، هنزل بقى باللحمة بتاعتي. هديها بقى تشويحة كده من تحت وفوق، يعني هديها لون كده من تحت ومن فوق في الزبدة بتاعتي. بجد الخطوة دي بتديها طعم حلو قوي اللحمة. هقلبها كده بقى، اول ما تاخد لون من تحت زي كده هقلبها. قلبتهم بقى كده على الجنب التاني، هديها كمان لون على الجنب التاني. بصوا كده كانت اخدت لون من الجنبين، نزلت عليها بميه مغليه، لازم تبقى مغليه علشان ما نزلش درجه الحراره بتاعه اللحمه. نزلت بقى ببصلايه، ونزلت بطماطمايه متقطعه كده، وحبهان وفلفل اسود وورق لوري. هملحها بعد ما اللحمه تستوي. قلبتهم بقى كده في بعض. بصوا اول ما ابتدت تغلي بقى كده اللحمه بتعمل زي رغاوي كده، انا هشيلها علشان بتبقى عامله زفاره يعني. بصوا شلتها بالشكل ده وسبتها بقى تغلي. هغطي بقى اللحمه واسيبها لما تستوي تماما، وبعد كده هطفي عليها. هنا بقى معايا بصل قطعته، ومعايا كمان 5 حبات من الطماطم قطعتهم بالشكل ده. بصوا كمان هقطع كمان قرن فلفل. يلا بينا. قطعته كمان كده، قطعت فلفل وطماطم وبصل. يلا بينا بقى، معانا طاسه على النار، هنزل فيها بحبة زيت، لو عايزة تحطي سمنة براحتك. نزلت فيها بقى بالبصل اللي انا قطعته، هقلبهم كده. ممكن تبشريه لحد بس ما البصل يدبل معايا زي كده. هضيف بقى الطماطم بتاعتي، ضفت الفلفل وهضيف كمان الطماطم. هنزل بقى بالطماطم، هقلبهم بقى كده في بعض كويس. بعد كده بقى هنزل بكمون، معلقة صغيرة من الكمون، معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، معلقة صغيرة من السبع بهارات. لو عايزة تحطي بهارات لحمة براحتك. نزلت بقى بالملح. بعد كده نزلت بكوباية كبيرة من الشوربة بتاعة اللحمة، علشان هسيبهم بقى يتسبكوا كده وياخدوا من طعم الشوربة بتاعة اللحمة. بعد ما يتسبكوا هرجع لكم. كده بقى بصوا الطماطم بتاعتي اتسبكت معايا كده بالبصل والفلفل. يلا بينا بقى، جبت الطاجن بتاعي هرص فيه بقى اللحمة بتاعتي بالشكل ده. هنزل عليه بقى بالخلطة بتاعتي اللي انا عملتها. هقلبهم بقى كده. هدخلهم بقى الفرن، انا مسخنة الفرن على درجة حرارة 200. وهدخل بقى الطاجن بتاعي الفرن، واسيبه لحد ما يستوي تماما. هي اللحمة طبعا مستوية، هسيب اللحمة كده لحد ما ايه تشرب من الخلطة بتاعتي دي. بصوا اللحمة بعد ما خرجت معايا بجد تحفة، واللحمة طالعة معايا دايبة. بصوا، اعملوا الطاجن ده وعلى ضمانتي يا جماعة، بجد الطاجن ده ينفع في عزومات، ينفع كده تعمليه في البيت. بصوا اللحمة دايبة ازاي. بجد اللحمة شاربة من التتبيلة، شاربة من الخلطة بتاعتي اللي انا عملتها ومش مستحملة. بصوا بجد تحفة، تشرفك في اي عزومة لو عملتيها في البيت. كمان طعمها حلو قوي، والخلطة دي كمان بيبقى طعمها حلو قوي في الاكل. بصوا عاملة ازاي وشكلها عاملة ازاي.
تعالوا بقى نطلع كده قطع معانا نشوفها عاملة ازاي. بصوا اللحمة بتاعتي عاملة ازاي، والصوص ده يا جماعة تحفة. انا قدمتها جنب رز. بصوا اللحمة بتاعتي عاملة ازاي، بجد دايبة ومستوية، وغير طعمها تحفة. التتبيلة دي مخلياها طعمها تحفة يا جماعة. بصوا عاملة ازاي. هقدمها بقى جنب رز وبألف هنا. وبكده خلص الفيديو معانا، ولو عجبك الفيديو ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.